تعالوا نعمل العيش الفينو من غير ما نلف ومن غير ما نتعب فيه وهيطلع معانا بص زي ما انتوا شايفين كده. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا بقى نعمل الوصفة مع بعض. اول حاجة اجيب بولة كده واحط فيها كيس خميرة، وهنزل كمان بمعلقة سكر كبيرة، وهنا حطيت معلقة وشوية، وهنزل بقى بمية دافية دافية مش سخنة عشان ما تموتش الخميرة، وهقلبهم تقليبة كده، واكون بقى محضرة معايا 3 معالق دقيق هنزل بيهم مع الخميرة. هقلبهم بقى تقليبه حلوه، هنزل دلوقتي ب3 معالق كبار كده دقيق، بس كده حلو. هقلبهم بقى تقليبه حلوه في الميه الدافيه كده، وهسيبهم بقى يخمروا شويه، ودي ايه التخميره بتاعتنا الاولانيه بتطلع معانا العجينه حلوه قوي. بعد كده بقى احط معلقه بيكنج باودر، وكمان هنزل بمعلقه خل كبيره، وده محسن طبيعي كده يبقى معانا حلو قوي في العيش. هقلبهم بقى تقليبه حلو، كمان زودت شويه ميه كده عشان تبقى سايله معايا، مش عايزاها عجينه جامده، لا عايزاها سايله كده حلوه. هسيبها تخمر شويه، ودي التخميره الاولى هتظبط معانا العجينه ان شاء الله. هنا بقى حطيت شويه ملح صغيرين، وهنزل ب3 معالق زيت، وهننزل بقى ببقيه الدقيق بتاعنا. انا هنا عامله 3 كوبايات، وعايزه اقول لكم كان المفروض اعمل من اكتر من 3 كوبايات، هتشوفوا دلوقتي ليه. خلاص بقى كده هنزل بالثلاث كوبايات دقيق بتوعي اللي انا كنت واخده منهم 3 معالق دقيق ومخمراهم في الاول. كمان بقى هنزل بالميه الدافيه حبه بحبه كده لغايه ما اوصل للعجينه اللي انا عايزاها، اللي هي العجينه العاديه يعني، اللي هي ولا ناشفه ولا جامده، يعني عجينه ايه، طريه شويه كده وحلوه. هاخدهم بقى كده بايدي احسن من طبعا من المعلقه. وبعد كده بقى ايه، انا عشان اعجنهم حلو حطيت الصينيه كده، واخدهم في قلب الصينيه، دهنت الصينيه شويه زيت عشان اعرف ان انا اعجن كويس، وابتدي بقى اعجنهم عجنه حلوه كده، وكده خلاص معايا تمام. هجيب بقى البوله احطهم فيها، بنشوف العجينه كده بتاعتنا مظبوطه ولا لا. حبه زيت صغيرين كده، وهدين بقى وش العجينه واحطها كده في الطبق واسيبها تخمر معايا كويس. بعد بقى ما بتخمر تعالوا بقى هنجيب اي صينيه، وتكون بس المقاس يعني ايه على قد الكوبايه، على قد كوبايه الدقيق، عشان ما تطلعش ايه مش عاليه قوي. انا هنا كانت الصينيه كبيره على ال3 كوبايات دول، فطبعا انت ايه يعني لو ممكن بقى تعملي 4 كوبايات هتبقى حلوه قوي. انا هنا ال3 كوبايات ما كانوش حلوين بصراحه، اقول لكم الصراحه عشان تعملوها احسن مني كمان. هنا الصينيه عشان كانت كبيره فما عليتش معايا قوي، لكن لو انت مثلا عملتي في الصينيه الكبيره دي 3 4 كوبايات هتطلع معاكي يعني بصوا تحفه بجد يعني. فردتها، واهم حاجه تسويها، وبعد ما الاول دهنت الصينيه زيت ورحت فارده العجينه، وتفرديها متساويه كده مظبوطه، علشان خاطر ايه يطلعوا كلهم قد بعضهم، ما يطلعش من ناحيه كده ومن ناحيه واطيه ومن ناحيه عاليه، يطلعوا كلهم زي بعضيهم. هجيب بقى سكين او اي حاجه كده، وهقسم العجينه من نص الصينيه، وبعدين هعملها بقى ايه زي ما انتم شايفين كده، كل نص 3. طبعا ممكن تصغري في الفينو اكتر من كده، وممكن تعمليه زي ما انا عاملاه كده. انا هنا حبيت اعمله بالتقطيعه دي كده حلوه، وسويتها بقى كده بس طبعا التقطيعه دي بعد ما تخمر العجينه مش قبل ما نخمر العجينه. انا هنا كمان عملتها بلبن، وحطيت عليه نقطه زيت كده، ودهنت الوش بيه. طبعا لو عندك صفار بيضه على حبه لبن هتبقى احلى طبعا بكتير، انا ما كانش عندي فعملتها كده وطلعت برضو جميله. هدهن بقى الوش واحط عليه سمسم، ممكن تحطي حبه البركه، ممكن تحطي ده مع ده، هيطلع معاكي حلو قوي. وهنا بقى ايه خلاص كده انا مشغله الفرن، لازم الفرن تبقى سخنه قبل ما ندخل الصينيه بتاعتنا. هحط بقى شويه سمسم كده على الوش، وهدخلها. وطبعا انا مولعه الشوايه مهدياها قوي، ومعليه من تحت، وحطها في الرف الوسطاني، هتاخد لون على طول، وهتاخد من تحت تسويه كويسه، وهتطلع معاكي حلوه قوي. بس لو زي ما قلت لك كده زودتي العجينه شويه هتطلع معاكي عاليه واحلى من كده كمان. ان شاء الله هعملها مره تانية، وهزود المقدار وهوريه لكم. بصوا بس عايزه اقول لكم اقسم بالله فظيع بجد، عيش فينو تحفه، ولا بقى تعبنا فيه ولا اي حاجه، حطينا في الصينيه وطلعناه بقى عيش فينو، وعيش فينو في منتهى الجمال، والرغيف كبير كده ويشبع، من غير تعب ومن غير مجهود ومن غير اي حاجه خالص. عملنا احلى عيش فينو، ممكن تعمليه ما خدش منك 10 دقايق. يا رب الفيديو يعجبكم وتجربوا الوصفه والطريقه، ان شاء الله تطلع معاكم ناجحه من اول مره. احلى عيش فينو ممكن تعمليه. شكرا لكم على المتابعه، واشوفكم الفيديو الجاي. السلام عليكم.